السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ازيكم يا أصحابي؟ عاملين ايه؟ معانا النهاردة حدوتة جديدة من حواديت كاسبر. ما تنسوش تضغطوا لايك ويلا بينا على الحدوتة. كان يا مكان، يا سادة يا كرام، ما يحلى الكلام إلا بذكر النبي عليه الصلاة والسلام. كان في ولد اسمه يوسف، كان لطيف جدا وبيحب أصحابه. كانوا كل يوم بعد المدرسة بيلعبوا كورة في جنينة بيته، وكانوا بيتبسطوا سوا. كان يوسف ولد محبوب جدا لأنه مؤدب ومش بيضايق صحابه ولا بيزعل حد منهم أبدا. وفي يوم كان يوسف وأصحابه بيلعبوا في الجنينة زي عادتهم. قعدوا بعدها على الأرض يتكلموا ويحكوا مع بعض على مغامراتهم. طلع على شنطة يوسف عنكبوت صغير وكان خايف منه، وقام يوسف من مكانه بسرعة لأنه كان عاوز يبعد عن العنكبوت. شافه من بعيد باباه وراح ناحيته هو وأصحابه يشوفهم، ولما سألهم حصل ايه قالوله انهم شافوا عنكبوت خوفهم. ويوسف قاله انه مش بيحب العناكب وبيتمنى ما يبقوش موجودين لانه بيخاف منهم وبيبقى عاوز يبعد عنهم لانهم مؤذيين. بابا قال لهم لكنكم ما تعرفوش اهمية العناكب في حياتنا، وقال لهم لو العناكب اختفت هيبقى في مشاكل في بيئتنا، وانهم موجودين حوالينا زيهم زي اي كائن تاني له فايدة كبيرة، وان ربنا ما خلقش حاجة في الكون الا وكان ليها فايدة وقيمة. يوسف واصحابه ما كانوش مقتنعين بكلام باباه ابدا، ولكنه قال لهم لو العناكب اختفت المكان هيكون فيه حشرات دايما، وان العناكب بتحافظ علينا من انواع كتيرة جدا من الحشرات، لان العناكب بتتغذى عليها وبتخلصنا من وجودها معظم الاوقات، وإن شبكات العنكبوت بتنقي الهواء من التراب وتنضفه، ودي أسباب بسيطة تخلينا ما نكرهش العنكبوت ونحبه. وقال لهم إن العناكب اللي موجودة حوالينا مش مؤذية أبدا، وعشان كده مش المفروض لو شفناها برا البيت نقتلها. يوسف وأصحابه فهموا يومها أهمية كل حاجة موجودة حوالينا، وإن مفيش حاجة مهما كانت صغيرة ملهاش لازمة لينا، وتعلموا يحترموا كل الكائنات الموجودة في بيئتنا، وإنهم حتى لو مش بيحبوا أي كائن لازم يحترموا وجوده في حياتنا. وتوتة توتة خلصت الحدوتة. حلوة بقى ولا ملتوتة؟ لو عجبتك الحدوتة ما تنساش اللايك الجميل، وما تنسوش يا أصحابي تشتركوا في القناة وتفعلوا زر التنبيهات عشان كل يوم توصل لكم حدوتة جديدة، وكمان هستنى رأيكم في الكومنتات. تصبحوا على خير.